ورحمة الله تعالى وبركاته. بما أنه شهر رمضان راهو على الأبواب، جبت لكم فيديو رائع ولا ندير لكم سلسلة فيديوهات إن شاء الله على الأواني والأسعار تاعها والتخفيضات اللي راهم. وبلا ما نطول عليكم يلا ندخلوا لهذه القناة ونشوفوا الأواني اللي راح توريهم لنا. قبل ما نبداو الفيديو من قناة يوميات وروتينات امرأة جزائرية، نطلب منكم ديروا اشتراك وجام باش تكبر العائلة تاعنا ونزيدوا نقدموا الأفضل إن شاء الله. إذا ندخلوا الفيديو ونشوف. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، surtout تكون صحتكم لاباس. انا الحمد لله اليوم جبتكم فيديو جديدة، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. من قبل ما نبداو خليوا لي j'aime، commentaire، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم خياتي ديتكم معايا للواحه، راكم كامل تعرفوها، جاية في قهوة تركي. واش نقول لكم، يبيعوا يعني خير ربي من كلش. انايا رحت spécialement لما عندي لكم يعني جولة معايا، يعني باش تشوفوا يعني باللي صح الماعن يعني نقصوا في الاسعار ديالهم، ماشي كامل mais كاينين يعني راهم دايرين يعني des promotions. donc انايا جاتني كيما يقولوا، حكمني كيما يقولوا الفضول، ورحت قلت هيا ولا نروح وندي معايا حبيباتي في هاد الجولة الخفيفة الظريفة. كيما راكم تشوفوا هنايا هام les cadeaux تاع les épices، يعني كل خير كل خير خياتي. قلت لكم يعني واحد اللي يروح باش يشوف الماعن والله يعني monde واحد اخر. انايا كانوا خاصيني يعني عفايس صغار، قلت نجي نشري، كنت يعني مخبيه شوية دراهم de côté وقلت نروح puisque راهم يقولوا بلي كاين des promotions، قلت والله نروح ن profiter l'occasion ونشري يعني واش هو خاصني، et en même temps نديكم معايا كيما يقولوا تدو افكار. voilà قلت لكم هاد يعني هاد البازار جاي في قهوة تشركي، تعرفوه كامل. يجوه يعني ناس منين ومنين يشرو يعني منه، فيه كلش، فيه حوايج، فيه قلت لكم الماعن، يعني كل حاجة تحوسوا عليها تلقاوها هنايا. voilà انايا ما جيتش نشري يعني هادو طناجر ولا حاجة، كانت خاصتني برك مقلة صغيرة وخصوني تاني كيسان، كانوا تكسروا لي كيسان تاوعي. donc جيت لهنايا باش نشري، يعني من بعد après ندير لكم فيديو تاخر باش تشوفوا المشتريات يعني اللي شريتهم. voilà شوفوا معايا خياتي هنايا هادوك تاع البيتزا، كيما هادوما تاع البيتزا، هادوما تاني المشارب كيما يقولوا. قلت لكم يعني ما شاء الله ما شاء الله. voilà شوفوا هنايا انا عجبوني هادوما اللي تحطي عليهم يعني حاجة سخونة. هنا تاني طابليات تاع الشغل، شوفوا شحال شابين هايلين، 52,000، هادو غاليين شوية. هادو ما كانوا تاني لي كانوا خرجوا جديد، هادو تحطوهم فوق يعني ال potager، منها شباحون هاد تستعمليهم. هادو تاني طاحوا في الاسعار. هام لك هنا المقالي تاني، يعني انواع واشكال تاع المقالي اللي حبيتيها كيما يقولوا تلقايها لهنايا. voilà انا قلت لكم حبيت مقلة صغيرة parce que الزوج اللي عندي كبار، حبيت وحده غير هكا صغيرة وما تكونش غالية بزاف. voilà هنايا شوفوا تاني قلت لكم هادوما كيما هاد السكرفاج هادوما اللي فيهم 4 كنت شريتهم اللي شريتو. هاد les moules تاني شوفوا شحال هايلين. هنا تاني هادوما les ardoises هادوما حبطو، كانوا مع الاول غاليين، دوكا نقصوا. يعني هذه كيما مدورة هذيك دير 46,000 واقيلا، وال carré هذيك 52,000، يعني حبطو كي خرجوا كانوا غاليين شوية، كانوا 100 وشي. وهنا تاني هادوما تاع البلاستيك، شوفوا شحال هايلين هاد les assiettes، on dirait تاع الزجاج هما تاع بلاستيك. شوفوا هادو تاني هايلين. هذه اللي يقطعوا فيها الفاكهة والخضره تاني. قلت لكم يعني هاد البازار تاع الواحه بزاف هايل، انا وليت نقضي غير منه، يعني منه ولا من ال marché تاع برج الكيفان، راكم تعرفوني ونقضي والفتوني. هنا تاني شوفوا هاد الطواجن الصغار، يعني انواع واشكال. les bonbonnières هادو اللي ديروا فيهم يعني هادو تاني. هاد ال service شوفوا شحال عجبني صغيور. خير ربي يا خياتي، خير ربي. هاد السنيوات اللي كانوا خرجوا واحد الوقت ب400 وشي، هم ليك تاني نقصوا في الاسعار، راهم 290,000. هادو تاني كانوا غاليين، هبطوا لهم في الاسعار. قلت لكم يعني صح، انا مع الاول ما امنتش يعني حتى جيت وشفت يعني هادو تاني اللي بيشوفوا. نكملوا الفيديو مع بعض. قبل ما نكملوه ديروا لي j'aime، اشتراك في القناة باش نجيب لكم فيديوهات جديدة. غير 375,000 les services تاع القهوة، و les services تاع لاتاي 169,000. voilà هذا service complet مع تاع قهوة والاخر. هنا تاني هامليك les assiettes، انايا شريت من هادو، من بعد تشوفوهم معايا ان شاء الله في المشتريات. هادو تاع la mosaïque، شوفوا هادو تاني موديل جديد جابوه، ويعني راهم اسعار معقولة. هنا ديتكم يعني شوية تاع الديكور، المصاحف خياتي، شوفوا شحال هايلين. voilà خياتي، هنا راني قضيت، وبعد ان شاء الله نديرلكم فيديو تشوفوني واش شريت ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله خياتي هذه الجولة تكون عجبتكم واستمتعتوا معايا. نقول لكم تهلاو في رواحتكم بزاف بزاف، ما تنساونيش، خليو لي j'aime. اذا كان هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. دوك نحوسكم على فيديوهات اخرين، عفوا فيديوهات واحد اخرين، ونشاركها معكم باذن الله. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة، تهلاو في روحكم، ورمضان كريم مسبقا، والى اللقاء.